بتحب تضرب مرتك ومفكر حالك رجال؟ إذا أنت الحيوان اللي عم نحكي عنه، الأسبوع القادم CNN رح يتناول ملف العنف الأسري. وليش هيك طالع فؤاد؟ للأسف تشوه، لأنه يعني هيك جابوا سكين وبلشوا يعملوا فيه هيك. كثير بعثوا لنا ايميلات وسالوا لنا شو نظره القانون لل spanking. CNN 2 10 المساء على الجديد.